السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي على خير؟ معكم امينه ام يوسف، مرحبا بكم في القناة ديالي، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم. ومرحبا بالمشتركين الجدد اللي يلاه التحقوا بالقناه، واللي مازال ما اشترك يشترك ويفعل الجرس باش ديما توصل بجديد الوصفات ديالي. ان شاء الله راه دائما كاين الجديد. اليوم جيت نقدم لكم اخوتي وخواتاتي واحد الكريمة رائعة بال flan ديال الشوكولات وبالشوكولات اللي تزيين الحلويات ولا les cakes. راه كتجي رائعه، سهلة وسريعة في التحضير، مكونات بسيطه. بسم الله على بركة الله. عندي هنا كاس كبير ديال الحليب بارد، كاس كبير. عندي هنايا واحد sachet ديال ال flan ديال الشوكولا. عندي هنايا واحد 8 القطع ديال الشوكولات اسود. عندي هنايا كيس ديال الشوكولا ديال الكاكاو المر، كيس ديال الكاكاو المر ما يعادل معلقه كبيرة عامره. وعندي هنايا معلقه كبيرة ديال قهوة سريعة الذوبان. بسم الله على بركة الله. دوزوا معايا نحضر لكم هاد الكريمة هادي. كناخذ هنا الكاسرونه فاش غادي نحضر الكريمه، كنوضع فيها جميع العناصر. كندير فيها الحليب، بسم الله. كنزيد عليها قهوة سريعة الذوبان، كنزيد عليها الكاكاو المر ما يعادل معلقه كبيرة عامرة مزيان. كنزيد عليها كيس ديال ال flan ديال الشوكولات. هاد الكريمة هادي راه كتجي رائعة بزاف. وكنزيد دوك 8 القطع ديال الشوكولات الاسود. صافي، دابا بعد ما وضعت جميع المكونات هنا في الكاسرونه، غادي نديها فوق البوطه طيب مع التحريك باستمرار على نار مهيله حتى تبدا تعقد، ونتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. دابا على النار متوسطه مع التحريك باستمرار حتى كتبدا تعقد ويذوب الشوكولات. وسمحوا لي اخواتاتي، راه نسيت ما قلت لكمش، راه هاد الكريمة هادي راني زدت عليها واحد المعلقة كبيرة ديال المايزينا، اي معلقه كبيرة ديال النشا. راني نسيت ما ذكرتهاش لكم مع المقادير، هاني راه زدتها هنايا في الكاسرونه. ها هي la crème ديالي دي بالشوكولات اللي وجدت، ها هو القوام ديالها كيف داير. راه كتجي لذيذة بزاف، كنزينوا بها الحلويات les cakes، راه لذيذة بزاف، غير جربوها راه كتستحق التجربة. وكنشكركم على المتابعة، وكنتمنى لكم فرجه ممتعة، ونخليكم على خير حتى شي وصفه اخرى ان شاء الله، وفيديو اخر جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.